هادو من بين الاغلاط الكبيرة اللي كنتي باغا تنقصي الوزن وكتبعي هاد المسائل هادو. البنات ولا بطبيعة الحال راه بحال بحال. هاد ال message جاني من واحد السيدة اللي كتستفسر على المشكل اللي عندها، كتتبع منتوج مع الصيام المتقطع مع الماكلة قليله، ثلاثة ديال الاغراض في بعضياتهم اللي غيأديو مجموعة ديال الحوايج اللي هي سلبية اللي ما كتقلبش عليها. بدا هذاك المنتوج اصلا كيحرمك من الماكلة، هذه الحاجة الاولانية، حيت الناس كيتبعوا منتوج، داك المنتوج كيلصقوا معاه خاصك ما تاكليش، تستعملي غير هذا المنتوج الفلاني. واحد الكوارث اللي كنسمع راه بزاف. الحاجة الثانية الصيام المتقطع، ديما كنقول الصيام المتقطع بغرض انقاص الوزن راه ما خدامش. علاش؟ حيت في الاخر ملي غنجمعوا هاد المنتوج هذا مع الصيام المتقطع مع قلة الماكلة، واخا كتقول الماكلة صحية، هادشي كامل غادي يطيحنا في نقص ديال التغذية. ملي غنعطيو الجسم ديالنا النقص ديال التغذية شنو غادي يدير؟ غيخصو واحد الاحتياجات اللي حنا ما عطيناش ليه من الماكلة، غيمشي غياخذ لنا من ال muscle. ملي غادي يمشي غياخذ من ال muscle، ال muscle غادي ينقص، ما حد ال muscle كينقص والحرق كينقص. ديما كنقول لكم راه ال muscle مرتبط بالحرق. هاد المسائل اللي كديرها السيدة هادي غيديو.